الجحيم 4. ما هو الخير الذي اختاره الملعونون في الجحيم؟ 6 مليون. موضحة بواسطة يوري كومان. إذا اختار الملعون الجحيم، فما هو الخير الذي يجذبه إلى الجحيم؟ السؤال صحيح. في الواقع، لا أحد يذهب إلى مكان مهما كان إذا لم يجد شيئا جيدا هناك. سلعة متفوقة لدرجة أنها في النهاية ستكون جاهزة لتحمل المضايقات المصاحبة لها. ومع ذلك، في الجحيم نعلم أنها حياة لا طائل من ورائها. هناك حريق داخلي، سلسلة كاملة من العقوبات التي وصفها يسوع. في التفكير القديم في الجحيم، عندما تم الإصرار على هذه العقوبات من أجل دفع الناس إلى التوبة، لم يختار أحد الجحيم. لا أحد لديه ما يكفي من الغباء لاختيار فرن النار. في هذا النهج الجديد، وبفضل لاهوت القديسة فوستينا مارثي روبن، ندرك أن الناس يختارونه. على سبيل المثال، تقول القديسة فوستينا في مذكراتها الصغيرة رقم 1697: إنه رعب عظيم. هناك أرواح ترفض عن قصد ووعي نعمة الضوء هذه في ساعة الموت وتحتقرها. إنها بالفعل لحظة العذاب، لكن الله برحمته يعطي الروح في أعماقها لحظة الوضوح هذه. وإذا أرادته الروح، فلها إمكانية العودة إلى الله. لكن في بعض الأحيان توجد أرواح بقلب قاس لدرجة أنهم يختارون الجحيم بوعي. إنهم يفشلون ليس فقط في كل الصلوات التي توجهها النفوس الأخرى إلى الله من أجلهم، ولكن أيضا الجهود الإلهية. قلت أن ذلك تم بكل وضوح. فهذه النفوس تعلم أنها ستكون في ورطة. لذلك يجب أن نجد هذا جيدا. وصف لوسيفر هذا الخير بكل بساطة عندما قدمه لآدم وحواء. قال لهم: هذا أنتم ستختارون الخير والشر إذا أكلتم من هذه الشجرة، شجرة معرفة الخير والشر. اختر بذكائك ما هو جيد وما هو سيء. تصبحون مثل الآلهة، أي الكبار سادة الخير والشر. ستفتح عينك، لن تكون أحد هؤلاء الأشخاص الساذجين الذين هم أطفال في الجنة يحبون الله ويخضعون لإرادته. ولن تموت. سيكون لديك حياة أبدية من الحرية في هذا المكان الذي أسميه الجنة، كما يقول لوسيفر. لا يكذب. إنهم لا يموتون لأن هناك حياة أبدية في الجحيم. يموتون من أجل محبة الله. إنه موت عميق، لكن من الواضح أن لوسيفر يحتقره. أخيرا، إذا أردنا تلخيص هذا الخير الظاهر الذي يختاره الملعون إلى حد فقدان الله والجار، يلخصه القديس أغسطينوس بهذه الطريقة: إنها مسألة حب للذات تصل إلى حد الازدراء. الله والجار، هذا هو الخير الأسمى. ومن الواضح أنه مصدر فخر. إذا اختار الملعون الجحيم، فهل يكون الخلاص سهلا؟ يمكننا قول ذلك. الجحيم 4. ما هو الخير الذي اختاره الملعونون في الجحيم؟ 6 مليون. موضحة بواسطة يوري كومان. إذا اختار الملعون الجحيم، فما هو الخير الذي يجذبه إلى الجحيم؟ السؤال صحيح. في الواقع، لا أحد يذهب إلى مكان مهما كان إذا لم يجد شيئا جيدا هناك. سلعة متفوقة لدرجة أنها في النهاية ستكون جاهزة لتحمل المضايقات المصاحبة لها. ومع ذلك، في الجحيم نعلم أنها حياة لا طائل من ورائها. هناك حريق داخلي، سلسلة كاملة من العقوبات التي وصفها يسوع. في التفكير القديم في الجحيم، عندما تم الإصرار على هذه العقوبات من أجل دفع الناس إلى التوبة، لم يختار أحد الجحيم. لا أحد لديه ما يكفي من الغباء لاختيار فرن النار. في هذا النهج الجديد، وبفضل لاهوت القديسة فوستينا مارثي روبن، ندرك أن الناس يختارونه. على سبيل المثال، تقول القديسة فوستينا في مذكراتها الصغيرة رقم 1697: إنه رعب عظيم. هناك أرواح ترفض عن قصد ووعي نعمة الضوء هذه في ساعة الموت وتحتقرها. إنها بالفعل لحظة العذاب، لكن الله برحمته يعطي الروح في أعماقها
لحظة الوضوح هذه. وإذا أرادته الروح، فلها إمكانية العودة إلى الله. لكن في بعض الأحيان توجد أرواح بقلب قاس لدرجة أنهم يختارون الجحيم بوعي. إنهم يفشلون، ليس فقط في كل الصلوات التي توجهها النفوس الأخرى إلى الله من أجلهم، ولكن أيضا الجهود الإلهية. قلت أن ذلك تم بكل وضوح. فهذه النفوس تعلم أنها ستكون في ورطة. لذلك يجب أن نجد هذا جيدا. وصف لوسيفر هذا الخير بكل بساطة عندما قدمه لآدم وحواء. قال لهم هذا: أنتم ستختارون الخير والشر إذا أكلتم من هذه الشجرة، شجرة معرفة الخير والشر. اختر بذكائك ما هو جيد وما هو سيء. تصبحون مثل الآلهة، أي الكبار سادة الخير والشر. ستفتح عينك، لن تكون أحد هؤلاء الأشخاص الساذجين الذين هم أطفال في الجنة يحبون الله ويخضعون لإرادته. ولن تموت. سيكون لديك حياة أبدية من الحرية في هذا المكان الذي أسميه الجنة، كما يقول لوسيفر. لا يكذب. إنهم لا يموتون لأن هناك حياة أبدية في الجحيم. يموتون من أجل محبة الله. إنه موت عميق، لكن من الواضح أن لوسيفر يحتقره. أخيرا، إذا أردنا تلخيص هذا الخير الظاهر الذي يختاره الملعون إلى حد فقدان الله والجار، يلخصه القديس أغسطينوس بهذه الطريقة: إنها مسألة حب للذات تصل إلى حد الازدراء. الله والجار، هذا هو